هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه بل الظالمون في ضلال مبين. السلام عليكم ورحمة الله، حياكم الله إخواني في الله. اليوم كلامي إن شاء الله سيكون عن وصفة من الوصفات المجربة فيما يتعلق بالجهاز التنفسي السفلي والعلوي لعلاج ضيق التنفس، الكحة، وكذلك الربو. هذه الوصفة من الوصفات المفيدة جدا لأنها جمعت أحسن الأعشاب المتعلقة بالجهاز التنفسي ومع المكونات. والمكون الأول وهو نبات الزوفة أو ما يسمى عندنا بالحلحال، كذلك نبات العرقسوس، ونبات صمغ اللبان الذكر، وكذلك الزنجبيل والزعتر. نأخذ وكذلك الحلبة، وكذلك نبات اليانسون النجمي أو الباديان، كذلك نبات الفريسيون أو المريوت. المقادير متساوية، وبعد طحنها نأخذ منها ملعقة كبيرة تضاف إلى كوب من الماء المغلى وتغطى لمدة نصف ساعة، ثم بعد ذلك تصفى وتشرب صباحا ومساء. وهذه إن شاء الله كافية لعلاج ضيق التنفس والبهر، وكذلك أزمات الربو المتكررة، وتعمل على تنقية الجهاز العلوي والسفلي للجهاز التنفسي. إذا كانت هنالك التهابات ويعني تحتاج إلى مضاد حيوي، فلا بد من إضافة البروبوليس على شكل كبسولة صباحا ومساء 500 ملغ، وإن شاء الله سوف تكون نتيجة مرضية. والسلام عليكم ورحمة الله.